تحكمي ديري نفس اللون اللي صبغتي به شعرك وهو rinçage. طريقة ال rinçage هي مثل ال shampoing colorant، يعني شامبو ملون للشعر هكا نقولوه. Par exemple باه نفهمهم لكم بطريقة أبسط، هو شامبوان نلونو به الشعر لكن ما يدومش وما يقعدش la couleur تاعو ياسر. Donc نحكمو نفس اللون اللي درتي به، مثال platine ولا le cendré ولا ال roux ولا ال rose، ال bleu، اللون اللي انت حبيتيه، تحكمي كمية منه صغيرة حسب طول شعرك. نقولوا en moyenne شعر اللي يوصل هكا للكتاف، قولي قد الربع تاع صبعك هكا، قول نص تاع صبعك هكا، تاع صبع تاع الشهاده، voilà. وتحطي معاه قد وبعد قد oxydant، لكن ال oxydant يكون العيار تاعو طايح 20، 10. الى لقيتو عيار 10 ديروا عيار 10 هكا باه ما ياثرش على باقي شعركم.